اللهم أخرجنا من أشد الضيق إلى أوسع الفرج. اللهم لا تبتلينا فيما لا نستطيع عليه صبرا. اللهم زد قلوبنا أمنا وأمانا، وزد عليها سكينة واطمئنانا. اللهم العوض الجميل بعد الصبر الطويل، ودربا لا تضيق به الحياة، وقلبا لا يزول منه الأمل. اللهم ازرع في قلوبنا راحة دائمة، وأملا لا يخيب، وطمأنينة وثباتا لا سقوط ولا تعثر. اللهم اجعل هذه الأيام تتبدل فيها ذنوبنا إلى حسنات، وهمومنا إلى أفراح، وأحلامنا إلى واقع يا كريم. اللهم إنا نسألك أياما مبشرة، وهموما راحلة، وقلوبا مطمئنة. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك حامدين، عليك متوكلين. لك الحمد ربنا، فأتمم علينا نعمتك وعافيتك يا رب.